بصوتك أسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك اسمع الأكوان اقرأ كلام الله ناوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن
اسمح بصوتك أسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك أسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا الإيمان اقرأ أخينا ورتل القرآن اسمح بصوتك أسمع الأكوان اقرأ كلام الله داوي نفوسنا لنحس في أعماقنا